السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رئيس الحفلة المؤقر والحكماء الأفاضل والأساتذة الكرام، يسرني أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول موضوع مراتب الدين. أرجو من سعادتكم الاستماع. أيها الإخوة، فإن الإسلام هو دين الله الحق الذي لا يقبل الله تعالى دينا سواه. قال تعالى: إن الدين عند الله الإسلام. والدين له 3 مراتب، وهي الإسلام والإيمان والإحسان، وكل مرتبة لها أركان. المرتبة الأولى الإسلام، وأركانه 5، وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج بيت الله الحرام. المرتبة الثانية الإيمان، وهو 70 شعبة، فعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماتة العدى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. وأركانه 6، وهي الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. المرتبة الثالثة الإحسان، وله ركن واحد، وهو أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. ودليل هذه المراتب ال3 حديث جبرائيل عليه السلام المشهور. فعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم، إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، فجلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فأسند ركبتيه إلى ركبتيه، ووضع كفيه على فخذيه، وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال: أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت إن استطاع إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: أخبرني عن الإيمان. وقال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: أخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: أخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رياء الشاء يتتاولون في البنيان. قال: فماذا؟ فلبثنا مليا. فقال: يا عمر، أتدرون من السائل؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. قال: يا عمر، يعلمكم أمر دينكم. أسأل الله تعالى أن يحيينا مسلمين، وأن يميتنا مؤمنين، وأن يلحقنا بصالح عباده المحسنين. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وبعد ذلك الدور الثالث هداية الله محمد إسماعيل وموضوعه الصدق وفوائده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله الذي خلق الثقلين لعبادته وحده وأكرم المؤمنين بآياته الكريمة وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأتقى الناس محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من سأل الله الشهادة بصدق بلغه الله منازل الشهداء وإن مات على فراشه. رواه مسلم. رئيس الحفلة المكرم وإخواني في الدين، إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة مختصرة بمناسبة هذه الحفلة السنوية، وهي الصدق وفوائده. أيها الإخوة في الدين، أنتم على يقين بأن الصدق صفة كريمة رفيعة لا تماثله شيمة من شيم الإنسان، وهو حافل لشتى المعاني من السعادة والفوز والفلاح، وحسبنا في الدلالة على شرفه أنه من صفات النبي الهادي، وأن الإسلام جعله في قمة الفضائل التي دعا إليها وحث المؤمنين على التحلي بها وعدم التخلي عنها في قول أو فعل. أيها الحاضرون، إن الإسلام يمتاز بين الأمم ويفوق على سائر الأديان بما فيه من صدق وأمانة وإيفاء عهد وحسن المعاملات التي خلت عنها سائر الأديان. وإن الصدق من صفات المؤمنين والكذب من صفات الكاذبين، كما جاء في الحديث: آية المنافق ثلاث: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. ولقد حث الله في كثير من الآيات القرآنية على القول بالصدق، وجعله سببا للفوز والفلاح، كما قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وحرص على المرافقة مع الصادقين، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين، وجعل الصدق صفة له لعظم شأنه، كما قال تعالى: ومن أصدق من الله حديثا. وقال في موضع آخر: ومن أصدق من الله قيلا. وقد ذكر الله تعالى هذه الصفة الحسنة في القرآن الكريم، وبين أن ذلك من صفات الأنبياء والمرسلين بقول الله تعالى عن إبراهيم وإسماعيل عليهما السلام: واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. وقال: واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. وجعل الصدق سببا للنفع في الآخرة، كما قال تعالى: يوم ينفع الصادقين صدقهم. وبين للناس أن يحققوا المسائل الواردة أمامهم، ويتحروا الصدق في النبأ الذي يرد على الناس، وألا يحكموا بغير علم ويقين فيبتلوا في المكاره، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذ جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. أيها السادة،
فالعبد الصادق هو الذي يكون صادقا مع الله سبحانه وتعالى، صادقا في أقواله، صادقا في أعماله، وصادقا في نياته، لأن مدار الأعمال بالنيات، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات. إذا فسدت النية فسدت الأعمال. ومما سبق يتضح لنا أن الصدق يلتقي مع جوهر الإيمان في حقيقة الإيمان، فلا يجتمع الكذب في النيات والأقوال والأفعال مع صدق الإيمان. واعلموا أخيرا أدعو الله أن يجعلنا من المؤمنين الصادقين، آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. وبعد ذلك أدعو الثالث أبا الكلام استياب علي. السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية. رئيس الحفلة المؤقر وإخواني في الدين، إني أريد أن أبين أمامكم خطبة مختصرة، فموضوعي في هذه الحفلة المباركة أوصاف الداعية ومنهج الدعوة. أيها الإخوة، الدعوة إلى الله واجب على كل مسلم، خصوصا على أهل العلم. إن الدعوة الإسلامية هي دعوة عالمية صالحة لكل بيئة ومجتمع ولكل عصر ومصر إلى يوم القيامة، وأن الدعوة إلى الله عز وجل لها فضل عظيم ومقام كريم، وهي فريضة دينية إسلامية بدأت ببداية وجود الإنسان على وجه الأرض، وحيث أن سعادة الإنسان في الدارين تتوقف عليها، فإن أهميتها قد تفوق أهمية اللوازم والحياة والأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام قد بعثوا لأداء هذا الواجب، ويتحقق فضلهم على غيرهم للقيام بهذه المسؤولية، كما أن الأمة المسلمة تفضل غيرها من الأمم للقيام بهذا الواجب. وقد دلت الأدلة من الكتاب والسنة على وجوب الدعوة إلى الله، كما قال الله تعالى: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أيها المسلمون، فالكل مطالب بالمشاركة في الدعوة إلى الله بكل ما لديه من علم أو مال أو جاه، كما أن السنة حثت على الدعوة إلى الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية. والداعية يجب عليه أن يدعو بالحكمة والموعظة الحسنة والعقل السليم والحلم والحزم والقول اللين في موضع اللين، لأن الحكمة والجدال بالحسنة من أهم وسائل الداعية إلى الله، كما قال الله تعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وقوله سبحانه وتعالى: ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
والرسول صلى الله عليه وسلم أوجب الدعوة إلى الله على كل فرد من المسلمين. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. أخيرا ندعو الله، أسأل الله أن يوفقنا جميع المؤمنين والمسلمين، آمين. وآخر دعواني الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. وبعد ذلك أدعو الطالب حبيب الرحمن سفي الرحمن، وموضوعه أهمية الأخلاق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم. رئيس الحفلة المكرم وأساتذتنا الكرام والإخوان في الدين، إني سألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع أهمية الأخلاق، فإن حسن الخلق من أفضل الأعمال، وله في الإسلام منزلة عظيمة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من خلق حسن، رواه الترمذي. وقال صلى الله عليه وسلم: إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم، وكمال الإيمان مرتبط بحسن الخلق. قال صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. وصاحب الخلق الحسن من أقرب المسلمين منزلة من النبي صلى الله عليه وسلم الجنة. قال صلى الله عليه وسلم: إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. وتكفل النبي صلى الله عليه وسلم الجنة وسلم ببيت فيه على الجنة لمن حسن خلقه، فقال صلى الله عليه وسلم: أنا زعيم ببيت في ربز الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا، وببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مازحا، وببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. وسئل عن أكثر ما يدخل الناس الجنة، فقال صلى الله عليه وسلم: تقوى الله وحسن الخلق. ولهذا كله كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو ربه أن يهديه للخلق الحسن. وفي المقابل حرم الإسلام الأخلاق السافلة والصفات السيئة وذم المتصفين بها. قال تعالى: ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم. وقال رسوله صلى الله عليه وسلم: ليس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذيء. ورتب العقوبة الشديدة في الآخرة على بعض هذه الأخلاق السيئة كالكذب والنميمة والتكبر واللعن والحسد وغيرها. وهل يمكن لنا أن نحسن أخلاقنا ونرتقي بصفاتنا؟ والجواب: نعم، يمكن ذلك. فهناك أسباب لتحصيل الخلق الحسن واجتناب السيء، ومنها: الأول التدريب العملي والممارسة التطبيقية للأخلاق الحسنة، فإنما العلم بالتعلم والحلم بالتحلم والصبر بالتصبر والاستعفاف بالتعفف. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ومن يستعفف يعفه الله، ومن يستغني يغنه الله، ومن يتصبر يصبره الله، ومن يتصبر يصبره الله. ولا توجد صفة خلقية لا يمكن اكتسابها، بل يمكن اكتسابها بتعبيد النفس وتدريبها على هذه الصفات الحسنة وإخجامها عن الصفات الخسيسة، وإنما الممتنع بها
وإنما الممتنع هو الصفات الجسمية كالطول واللون. الثاني الانغماس في البيئة الصالحة، لأن من طبيعة الإنسان أن يكتسب من البيئة التي ينغمس فيها ويعيش مع أهلها، فيكتسب ما لديهم من أخلاق وعادات وتقاليد وأنواع سلوك عن طريق المحاكاة والتقليد. أخيرا أدعو الله أن يهدينا للأخلاق الحسنة، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها إلا أنت، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، وما علينا إلا البلاغ، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد ذلك أدعو الطالب محمد سلطان عطاء الدين، وموضوعه الاستعداد ليوم الرحيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رئيس الحفلة الموقر وأساتذتنا الأجلة وإخواني الأعزة، أريد أن ألقي بين أيديكم خطبة وجيزة حول موضوع الاستعداد ليوم الرحيل. فإن الحياة تسير بنا لا تقف لحظة، والعمر ينقضي شيئا فشيئا، فهذا الطفل قد نما، وذاك الشاب قد انحنى، وذلك الشيخ قد وراه التراب. فمهلا مهلا بل الإنسان فأنت غير مخلد في الحياة. إن الحياة ظل زائل وعارية مسترجعة، أيامها تفنى وزهرتها تيبس وسعادتها تذهب، ويبقى منها عمل الإنسان خيره وشره، ويعود الإنسان ليحاسبه الله تعالى على عمله خيره وشره. وقد عرف نبينا وحبيبنا صلى الله عليه وسلم حقيقة الدنيا وسرعة زوالها، وعرف حقيقة الآخرة وبقاءها ودوامها، فأعرض عن الأولى وأقبل على الأخرى. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما لي وللدنيا ما أنا في الدنيا إلا كراكب استظل تحت شجرة ثم راح وتركها. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يقول: وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. رواه البخاري. هكذا ينبغي أن يكون حالنا في هذه الدنيا فانية. ينبغي أن يعتبر بهذا الحديث التاجر الذي تعلق قلبه بتجارته، وصاحب المال الذي تعلق قلبه بماله، وصاحب المنصب الذي تعلق قلبه بمنصبه، وصاحب القصر الذي عمره وزخرفه ونقشه. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل وهو يعظه: اغتنم 5 قبل 5، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. أخرجه الحاكم في المستدرك. من الذي يبني على موج البحر دارا؟ تلكم هي الدنيا فلا تتخذوها قرارا. والعاقل من يعتبر ويعرف حقيقة الدنيا ويستغل وقته في مرضاة الله تعالى، ويسارع في الخيرات ويحرص على الطاعات، ويجتهد أن يكون يومه خيرا من أمسه وغده خيرا من يومه. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. رواه البخاري. ويقول الحسن البصري رحمه الله: إنما أنت أيها الإنسان عدد، فإذا مضى لك يوم فقد مضى بعدك. وروي عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال: ما ندمت على شيء ندمي على يوم غربت الشمس نقص فيه أجلي ولم يزدد عملي. فاعرفوا للوقت قدره وعمروه بعبادة الله وحده، واعلموا أن الدنيا فانية والآخرة باقية، فكونوا من أهل البقاء ولا تكونوا من أهل الفناء. اللهم بارك لنا في أوقاتنا وبارك لنا في أعمارنا، واختم بالصالحات أعمالنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد ذلك الطالب أعمش كمال أحمد، وموضوعه صفات وأحوال محبها الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رئيس الحفلة المكرم وإخوتي في الدين، اليوم أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول موضوع صفات وأحوال يحبها الله تعالى. فأيها المستمعون الكرام، إن هناك صفات وأحوال يحبها الله تعالى يقف عليها من يتلو كتاب الله تعالى ويتدبر معنيه. ومن جملة هذه الصفات والأحوال ما يلي: أن الله عز وجل يحب المحسنين. قال تعالى: وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. والله تعالى يحب التوابين ويحب المتطهرين. قال تعالى: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. فعلى العبد أن يبادر بالتوبة وأن يحرص على الطهارة الباطنة والظاهرة. والله عز وجل يحب الصابرين. قال تعالى: والله يحب الصابرين. والله تعالى يحب المتوكلين عليه. قال تعالى: إن الله يحب المتوكلين. وأخبر سبحانه وتعالى أنه يحب التوابين، إنه المتقين. قال تعالى: إن الله يحب المتقين. وأخبر أنه يحب المقسطين، وهم أصحاب العدل الذين يعدلون في أهلهم وفي الولايات التي يتولونها. قال تعالى: إن الله يحب المقسطين. هذه بعض الصفات والأحوال التي يحبها الله سبحانه وتعالى كما جاء في القرآن. وهناك صفات أخرى وأحوال مختلفة يحبها الله عز وجل ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم. ومنها ما رواه الإمام مالك في الموطأ عن معاذ بن جبل رضي الله عنه أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: وجبت مجبتي للمتحابين فيا والمتجالسين فيا والمتحابين فيا والمتحابين فيا، أي الذين يبذلون أنفسهم في مرضات الله. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك، العمل الذي يقربنا إلى حبك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد ذلك أدعو الثالث حسام الدين حديث الله، وموضوعه حقيقة الدنيا. من كتب هنا حقيقة الدين؟ أنا شيخ الدين
حقيقة. هناك مكتوب. من كتب هذا؟ لا. السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رئيس الحفلة المكرم والأساتذتنا الكرام وإخوتي في الإسلام، فاليوم أريد أن ألقي أمامكم خطبة مختصرة بمناسبة الحفلة السنوية، وهي حقيقة الدنيا. فأيها المستمعون الكرام، فنحن قوم مسافرون والطريق الطويل والعقبات كثيرة، فتزودوا لآخرتكم من دنياكم، ولا يلهينكم عن غايتكم فتات الطريق وبريق الشهوات وبهرج المال وحلاوة العيش، فإن ذلك لن يدوم. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. وقد وصف القرآن الكريم الدنيا بأدق وصف، قال تعالى: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوانا وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ومن طبيعة الدنيا وحقيقتها الكدر والكذر وعدم صفائها لأحد. تبيت على كدر وأنت تريدها، تبيت على كدر وأنت تريدها صفوا من الأقدار والأقدار. وقال الشافعي رحمه الله: محن الزمان كثيرة لا تنكدي وسروره يأتيك كالأعياد. فإذا علم المؤمن أن الدنيا فانية وأن متاعها قليل وأن ما فيها من لذة مع قلتها مشوبة بالكدر وأنها لا تصفو لأحد، إن ضحكت قليلا أبكت طويلا وإن أعطت يسيرا منعت كثيرا، والمؤمن فيها محبوس كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر، فلا تغرنكم هذه الدنيا. وقال الله تبارك وتعالى: لقد خلقنا الإنسان في كبد، أي لقد خلقنا ابن آدم في شدة وعناء ونصب. وإن من طبيعة الحياة الدنيا الهموم والغموم التي تصيب الإنسان فيها، فهي دار الشدة والضنك. ولهذا كان مما تميزت به الجنة عن الدنيا أنه ليس فيها هم ولا غم. قال تعالى: لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. وأهلها لا تتكدر خواترهم ولا بكلمة، لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. اللهم ارزقنا الجنة ونعيمها وجنبنا الركون إلى الدنيا الفانية ونعوذ بك من فتنها وزخارفها الزائلة. عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء. ولهذا فإن الله تعالى يعطي الدنيا من أحبه ومن كرهه ويمتحن أولياءه وأصفياءه ويبتليهم في الدنيا، ولكن يدخر لهم الثواب الجزيل في الآخرة. وقد عرف نبينا وحبيبنا صلى الله عليه وسلم حقيقة الدنيا وسرعة زوالها، وعرف حقيقة الآخرة وبقاها ودوامها، فأعرض عن الأولى وأقبل على الأخرى. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما لي وللدنيا، ما أنا في الدنيا إلا كراكب استظل تحت شجرة ثم راح وتركها. اللهم بارك لنا في أوقاتنا وبارك لنا في أعمالنا واختم بالصالحات أعمالنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا في كل شر. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد ذلك أدعو الطالب محمد سعدان أنوار أحمد، وموضوعه مفاتيح الرزق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رئيس الحفلة المكرم وأساتذتنا الأعزة وزملائنا البررة
وزملائي البررة، إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة مختصرة بمناسبة هذه الحفلة السنوية، وهي مفاتيح الرزق. فإن للرزق مفاتيح وأسبابا شرعية ينبغي لنا الاهتمام بها أشد من اهتمامنا بالأسباب المادية. ومن هذه الأسباب الشرعية السبب الأول تقوى الله تعالى. قال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. السبب الثاني الاستغفار والتوبة. قال الله تعالى: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. السبب الثالث التوكل على الله تعالى. قال الله تعالى: ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. وعن أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لو أنكم تتوكلون على الله حقا توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. السبب الرابع صلة الرحم. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أحب أن يبسط له في رزقه وينسى له في أثره فليصل رحمه. ومعنى وينسى له في أثره أن يؤخر له في أجله وعمره. السبب الخامس الإنفاق في سبيل الله تعالى. قال الله تعالى: قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. وقال صلى الله عليه وسلم: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان فيقول أحدهما اللهم آتي منفقا خلفا ويقول الآخر اللهم آتي ممسكا تلفا. السبب السادس المتابعة بين الحج والعمرة. يقول نبينا صلى الله عليه وسلم: تابعوا بين الحج والعمرة فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد. السبب السابع الإحسان إلى الضعفاء. فعن مصعب بن سعد بن أبي وقاص رحمه الله قال: رأى سعد رضي الله عنه أن له فضلا على من دونه فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هل تنصرون وترزقون إلا بضعفائكم. السبب الثامن شكر الله تعالى. فبالشكر تدوم النعم وتزداد. قال الله تعالى: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال عمر بن عبد العزيز رحمه الله: قيدوا نعم الله بالشكر الله. السبب التاسع ترك المعاصي والاستقامة على دين الله والعمل بالطاعة. قال الله تعالى: وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. اللهم إنا نسألك حلالا واسعا. اللهم إنا نسألك رزقا حلالا واسعا. اللهم إنا نسألك غنى لا يطغينا وصحة لا تلهينا. اللهم إنا نسألك رزقا حلالا واسعا. اللهم إنا نسألك غنى لا يطغينا وصحة لا تلهينا. اللهم إنا نسألك رزقا حلالا واسعا. اللهم إنا نسألك غنى لا يطغينا وصحة لا تلهينا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد ذلك التمس محمد جعفر شفيق الله وموضوعه الإخلاص. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. رئيس الحفلة المؤقر وأساتذتنا الأجلة وإخواني الأعزة، أريد أن ألقي بين أيديكم خطبة وجيزة حول موضوع الإخلاص. فإن الإخلاص هو لب العبادة وروحها، وهو أساس قبول الأعمال.
قال تعالى وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين سورة الحنفاء سورة البينة. وقال تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم قل الله أعبد مخلصا له ديني سورة الزمر. وأما تعريف الإخلاص فهو إفراد الله سبحانه بالقصد في الطاعة، أي أن تقصده وحده لا شريك له. قال تعالى إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا سورة الإنسان. وقال سبحانه لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما سورة النساء. وعمل الخلوة كان أحب إلى السلف من عمل الجلوة. يقول حماد بن زيد رحمه الله كان أيوب السختياني رحمه الله ربما حدث في الحديث فيرق وتدمع عيناه فيتمخض ويقول ما أشد الزكام فيتظاهر بالزكام لإخفاء البكاء. وقال الحسن البصري رحمه الله إن كان الرجل لا يجلس المجلس فتجيئه أمرته فيغدها فإذا خشي أن تسبقه قام وذهب وبكى في الخارج. وكان علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب رحمه الله يحمل الخبز بالليل على ظهره يتتبع به المساكين بالظلمة. وكان أناس بالمدينة يعيشون لا يدرون من أين معاشهم فلما مات عرفوا ورأوا على ظهره آثارا مما كان ينقله من القرب والجرب بالليل وقد كان يعول 100 بيت. ودخل عبد الله بن محيريس التابعي الجليل رحمه الله حانوتا وهو يريد أن يشتري ثوبا فقال رجل لصاحب الحانوت هذا ابن محيريس فأحسن بيع. فغضب ابن محيريس وخرج وقال إنما أريد أن نشتري بأموالنا لسنا نشتري بديننا. وللإخلاص فوائد جمة وفضائل متعددة فهنيئا للمخلصين وطوبى للمخبتين. ومن فوائده أن اجتماع القلب في الدنيا وزوال الهم لا يكون إلا بالإخلاص. يقول النبي صلى الله عليه وسلم من كانت الدنيا همه جعل الله غناه في قلبه وجمع له سلبه وأتته الدنيا وهي راغمة. ومن كانت الدنيا همه جعل الله فقره بين عينيه وفرق عليه شمله ولم يأته من الدنيا إلا ما قدر له. أخرجه النسائي وصححه الألباني رحمه الله. والإخلاص يعظم العمل الصغير حتى يصبح كالجبل كما أن ضده الرياء يحقر العمل الكبير حتى لا يزن عند الله تعالى شيئا. وقال تعالى وقدمنا إلى ما عمل من عمل فجعلناه هباء منثورا. ومن فوائده أنه يقلب المباحات إلى عبادات فينال بها العبد عالي الدرجات. قال أحد السلف إني لأستحب أن يكون لي في كل شيء نية حتى في أكلي ونومي ودخول الخلاء وكل ذلك مما يمكن أن يقصد به التقرب إلى الله. ومن فوائده أنه ينقي القلب من الحقد ويسبب قبول العمل لأن النبي صلى الله عليه وسلم إن الله لا يقبل من العمل إلا ما كان له خالصا وابتغي به وجهه. أخرجه النسائي وصححه الألباني رحمه الله. اللهم اجعل أعمالنا صالحة واجعلها لك خالصة ولا تجعل فيها لأحد شيئا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد السلام عليكم. وبعد ذلك أدعو التالي فيصل علاء الدين. أنا ألتمسكم أيها الإخوة عليكم بالسكون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم
عن النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدعاء العبادة رئيس الحفلة المعكر وحكم الحضرات وأساتذة الأعزة وإخواني في الدين إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة مختصرة فموضوعي في هذه الحفلة المباركة فضل الدعاء آدابه وأسبابه قبوله. فإن الله تعالى أمرنا بالدعاء ووعدنا الإجابة. قال تعالى وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. والله تعالى يحب الداعين وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم لأمته فضل الدعاء فقال ليس شيء أكرم الله من الدعاء. رواه البخاري. الإخلاص الله تعالى في الدعاء. فعن النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدعاء والعبادة. رواه أبو داود. ثانيا الله يستعجل العبد استجابة الدعاء فإن الله تعالى أعلم بمصالح عباده وما من داع إلا ويستجاب له بإحدى ثلاث وهي إما يؤتى سؤاله أو يصرف عنه من الشر أو يدخر له في الآخرة كما ثبت ذلك في الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ولذلك نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الاستعجال في الدعاء. فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يستجاب لأحدكم ما لم يعجل يقول دعوت فلم يستجب لي. ثالثا أن يكون حاضر القلب حال الدعاء مقبلا على ربه عند مناجته في خشوع وسكينة معكنا بالإجابة. فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة واعلموا أن الله لا يستجيب دعاء من قلب غافل لله. وهناك أسباب لقبول الدعاء. أولا أن يرفع يديه حال الدعاء ومنها ثانيا أن يكون على طهارة. ثالثا أن يتحرى الأوقات الفاضلة التي يستجاب فيها الدعاء كما في الحديث فيها الدعاء كحال السجود وبين الأذان والإقامة وفي جوف الليل وآخر النهار ويوم الجمعة وعند نزول المطر وقت إفطار الصائم وفي يوم عرفة وقد ثبتت فضيلة هذه الموادع كما يحرص المسلم على أسباب قبول الدعاء. فعليه أن يجتنب موانع قبول الدعاء. ومن أعظم موانع قبول الدعاء أكل الحرام كما في الحديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين. فقال تعالى يا أيها الرسول كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أكبر يمد يديه إلى السماء يا ربي ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب لذلك. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أما يستجاب لذلك ودعوة الوالد الصالح والمسافر والصائم والمظلوم ودعوة الوالد الصالح ودعوة المستيقظ من النوم إذا دعا المعذور. اللهم تقبل دعانا واغفر ذنوبنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد ذلك أدعو الطالب الأخير محمد عاصم عبد الصبور أن يأتي إلى المنصة ويدلي دلوه وموضوعه فلسطين الأرض المقدسة. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن اهتدى بهدى وبعد. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. رئيس الحفلة المؤقر والحكماء الأفاضل والأساتذة الأجلة وطلبة الجامعة أحييكم أولا بتحية الإسلام
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بمناسبة هذه الحفلة السنوية أريد الإلقاء عليكم خطبة مختصرة حول الموضوع فلسطين الأرض المقدسة. فيقول الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. قال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما: والتين بلاد الشام، والزيتون بلاد فلسطين، وطور سينين الجبل الذي كلم الله عنده موسى عليه السلام بسيناء في أرض مصر. وحديث إليكم اليوم عن أرض الزيتون، الأرض المباركة، الأرض المقدسة، فلسطين المسلمة. فيا أيها السامعون، إن فضائل فلسطين قديمة، فهي مسكن كثير من الأنبياء وموطن كثير من المرسلين. فخليل الله إبراهيم عليه السلام هاجر إلى فلسطين، ونبي الله لوط عليه السلام نجاه الله من العذاب الذي نزل على قومه إلى أرض فلسطين. وداود عليه السلام عاش في فلسطين وبنى محرابه فيها. وسليمان عليه السلام حكم العالم كله من فلسطين. وقصته الشهيرة مع النملة التي خاطبت قومها وقالت لهم: يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. كانت بمكان يسمى وادي النمل فلسطين وهو بجوار. وفي محراب زكريا عليه السلام. وقصص كثيرة حصلت في فلسطين، وقصة طالوت وجالوت. وسمى الله تعالى فلسطين الأرض المقدسة. فلسطين الأرض المقدسة أي المطهرة التي طهرت من الشرك وجعلت مسكنا للأنبياء، وحصل فيها معجزات كثيرة، منها ولادة عيسى عليه السلام من أمه مريم، وقد رفعه الله إليه عندما قرر بنو إسرائيل قتله. وفيها تظهر علامات آخر الزمان، فإن عيسى عليه السلام سينزل عند المنارة البيضاء، وهو الذي سيقتل المسيح الدجال عند باب اللد بفلسطين، وهي أرض المحشر والمنشر، وعلى أرضها سيكون مقتل يأجوج ومأجوج. وماذا عن نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم وعلى قضية فلسطين؟ فيا أيها السامعون، اعلموا لقد كانت القبلة في بداية فرض الصلاة تجاه بيت المقدس. ولما هاجر النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة كان لا يزال يستقبل في صلواته إلى أن نزل حكم إلهي بالتوجه إلى الكعبة بعد مضي 16 شهرا أو 17 شهرا. كما أن رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم أسري به إلى بيت المقدس أولا. كما أن رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم كما أن رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم أسري، وبعد ذلك عرج به إلى السماء ورأى من آيات ربه الكبرى. فيا أيها السامعون، هذه بعض فضائل فلسطين. رزقنا الله تعالى صلاة في مسجدها الأقصى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والآن في النهاية أدعو فضيلة الشيخ الدكتور عبد الرحمن الليثي بكل أدب واحترام أن يتفضل علينا الكلمات التوجيهية القيمة في 3 إلى 5 دقائق. تفضل. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، أنا كنت أبديت أمامكم بعض الملاحظات خلال خطباتكم والتوجيهات التي أريد أن أظهرها أمامكم في هذه الحفلة الموفقة بإذن الله تعالى. هي
أي هي الملاحظات السابقة التي أبديتها لكم، وهذه الملاحظات قد اختصرتها في نقاط عديدة. النقطة الأولى: لا بد من وضوح الكلمات. اللغة العربية تحتاج إلى وضوح وبيان، والعربية معناه الوضوح، وكل كلمة بل كل حرف لا بد أن يكون واضحا جليا مفهوما ومعلوما. قال بعض الإخوة: تحية هذا تحية، لا بد أن تظهر التشديد في الياء، تحية. وكذلك وضوح الكلمات لا بد لها من مخرج صحيح، فإذا أخطأ المتكلم في المخرج فربما لا تكون الكلمة صحيحة. هذه النقطة الأولى. والنقطة الثانية: الأخطاء الإعرابية. مثلا شق القمر، شق يشق، هذا فعل متعد وهذا يحتاج إلى مفعول. चाँद दो टुकड़े हो गया, هذا تعبير उर्दूवी. ولكن في العربية شق القمر بإشارته لما أشار النبي صلى الله عليه وسلم بإصبعه فانشق القمر. فالانشقاق هو فعل لازم أو فعل متابع، ولكن فعل المتعدي هو شق يشق شقا، وهذا يرجع إلى معرفة اللغة العربية معرفة جيدة. هذه كانت النقطة الثانية. والنقطة الثالثة: كما نبهتكم في المجلس السابق، وقال الله سبحانه وتعالى في موضع آخر: القرآن ليس كتاب نزل أو أنزل مرة واحدة أو دفعة واحدة، بل يلزمكم أن تقولوا وقال الله سبحانه وتعالى في سورة كذا، ذكر الله سبحانه وتعالى في سورة كذا. وكما أنا ذكرت لكم في موضع آخر، هذا تعبير غير عربي، هذا تعبير هندي أو باكستاني كما ذكرت لكم أمس. والنقطة التي بعدها هي تكرار الحمد في أول الخطبة: الحمد لله والحمد لله. فلا يكرر الحمد في أول الخطبة، انتبهوا لهذا، اهتموا بهذا. وذكر العلامة الألباني رحمه الله تعالى أن هذا لا يجوز، وذكر كذلك هي بدعة، لم يثبت هذا عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا عليه وسلم. فلا تأتوا بالحمد لله إلا مرة واحدة في أول الخطبة. وإنتم تقرير के शुरू में सिर्फ एक बार अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह لا يكرر الحمد في أول الخطبة. والنقطة التي بعدها هي هذا أخونا محمد جعفر هو سرد الآيات حينما يسرد المقرر على آية أو يقرأها من أولها إلى آخرها ثم يقول سورة كذا، بل ينبغي له من الأحسن ومن الأجود أن يقول قال الله سبحانه وتعالى في سورة كذا، قال الله في سورة كذا. وكذلك يقول بعض الخطباء رقم سورة كذا ورقم الآية كذا، لا، هذا خطأ، هذا لا ينبغي للخطيب، هذا رقم سورة كذا ورقم الآية كذا، لا. قال الله تعالى في سورة كذا ورقم الآية كذا. فلا بد أن تذكر السورة، لا بد أن تذكر سورة باسمها الخاصة بها ثم تذكر الآية. فهذه نقطة. وكذلك النقطة الأخيرة هي مهمة جدا، وهي أن تفهموا، حاولوا أن تفهموا الخطبة التي أنتم تريدون حفظها ثم إلقاها على الناس، لا بد من حفظها. حاولوا جديا أن تفهموا
कुल्ल जुमलतिन मिन खुतबतिकुम बल कुल्ल कलिमतिन मिन खुतबतिकुम हत्ता तकूनु अला बय्यना लिअन्ना हादा युसाइदुकुम लितअल्लुमिल लुगतिल अरबिय्या वल्हम्दुलिल्लाह कानत जलसतुल यौम मुवफ़्फ़क़ा बिफ़ज़लिल्लाहि व मन्निहि व करमिहि व अना उबालिगु लकुम अन तकून मसाइकुम मक़बूलतन इंदल्लाहि सुब्हानहु व तआला व जज़ाकुमुल्लाहु अहसनल जज़ा व तक़ब्बल मिनकुम व कज़ालिका अनअल्लाहु सुब्हानहु व तआला अन युक़द्दिर लकुम मुस्तक़बलन ज़ाहिरन व कज़ालिका क़दरल्लाहु लकुम अन-नजाह फ़िल हयातिल अमलिया। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।